عسلامة يا جماعة. اليوم جبت لكم un adhérent في الصالة وين نشوفوا يترينا نشيخ عليه. Honnêtement انا نشوفه قدوة لبرشا شباب. عسلامة الناس الكل، يوسف حكيمة، 18 ans، mannequin professionnel. عندي عام اللي بديت في ال domaine تاع ال mannequinat، عامين ملي دخلت Gym World. Discipliné, non motivé. علاش؟ هكاك يعني genre بخلي، اما نتحدى في روحي. قلت له كان ما فماش motivation، حاول تكون actif et en même temps productif. شنو عام في قرايتك؟ Ça va على الاخر، من يجي الاول نجي الثاني. عام الجاي باك، ندعي له كل ان شاء الله عندنا mention très bien. كيفاش نجم تتوفق ما بيناتهم؟ باش تنقص من وقت القهاوي، حاول تستغل ال temps libre نتاعك. Wait, so you don't party? Weekends. Work hard, play hard. توا bro، اني شو نقول لك؟ اعطي فرصة لروحك، اخدم على روحك، اعطي الثقة في روحك، خاطر كان ماكش تعطي فرصة لروحك، ماكش باش تاقف في روحك، حد ما هو باش يعطيك فرصة وحد ما هو باش يقف في ظهرك. Donc ديما نقول لك move، شوف ثنية حل طريق. شوف ثنية حل طريق.